أهلا بكم يا شباب في حلقة جديدة من حلقات IR Pathway لتعليم الأشعة التداخلية. في الحلقة اللي فاتت وصلنا إلى إن إحنا لو عندنا blood vessel هنا like this وقدرنا نخش في البلاد فيسل ده بواير، والواير ده كان O35 واير. فإذا إحنا عندنا دلوقتي سبورت كافي على الواير ده إن إحنا ندخل الشيز بتاعنا، وتوقفنا إن إحنا هنتكلم في الحلقة اللي جاية على الشيز. قبل ما نتكلم على الشيس عايز بس أجاوب على سؤال ممكن يكون موجود في ذهن حضراتكم. هو ليه إحنا طالما عندنا أكسس ما ندخلش كاثيتر مباشرة على هذا الأكسس على هذا الواير ونعمل الانترفنشن بتاعنا من غير ما نعمل أي حاجة زيادة؟ الحقيقة ده سؤال محترم جدا، والحقيقة أنت ممكن تعمل كده، يعني you can introduce the catheter over the wire for your intervention من غير شيس. ولكن المشكلة في الابروتش ده ان انت محتاج تكون متأكد قوي ان انت محتاج only one catheter، وان دي القسطرة المظبوطة اللي هتخدم الغرض اللي انت عايزه. ليه؟ لان احنا اتكلمنا على القسطرة قبل كده وقلنا ان هي عبارة عن انبوبة صغيرة جدا، ولكن هي كأي انبوبة تانية هيبقى لها inner diameter وهيبقى لها outer diameter. تمام؟ ففي thickness هنا، يعني في body للكاثيتر، في thickness. فالقسطرة دي لما بتخش over the wire اللي بيبقى موجود في السنتر هنا بتعمل فتحة أكبر في الشريان عن الواير. يعني لو تخيلنا إن إحنا دلوقتي ده الواير في النص هو القسطرة هنا، وأنا شلت الكاثيتر دي، فهتلاقي إن بقى في فتحة أكبر في الشريان عن مجرد الواير. تمام؟ نتيجة لدخول القسطرة وخروجها. تمام؟ وبالتالي هذه الفتحة الصغيرة ممكن تؤدي إلى برضو بعض البليدنج لما أنا بشيل القسطرة دي بالكامل. تمام؟ يبقى إذن أول حاجة أنا دخلت بالقسطرة على الواير، ولما هخرج القسطرة هيبقى فيه فتحة أكبر من حجم الواير حصلت نتيجة لدخول وخروج القسطرة، هتؤدي إلى بعض البليدنج هنا. صحيح مش هيبقى بليدنج قوي زي ما كان في حالة النيدل لما بتخش وتخرج، ولكن ستيل في بليدنج هنا. يبقى أول حاجة هيبقى عندنا بعض البليدنج اللي إحنا مش عايزينه. طيب إيه المشكلة التانية؟ المشكلة التانية يا شباب لو إحنا نفكر كده إن الواير ده مفيش حاجة ماسكاه في مكانه. لو أنت بتتحرك بسرعة أو بتطلع القسطرة بسرعة ولأي سبب هذا الواير طلع بره، فأنت you lost your access، خلاص فقدت كل حاجة كانت مدخلاك جوه الشريان، وبالتالي هتضطر تضغط هنا عشان تقفل الفتحة دي وتبتدي تاني من جديد. تمام؟ يبقى انت taking the risk of losing the access. خلاص؟ ولكن مع ذلك يعني ممكن تستخدم الطريقة دي لو زي ما قلت انت متأكد تماما ان دي القسطرة المظبوطة اللي انت عايزها وان ده هيحقق الغرض بتاعك. ولكن الحقيقة يعني كتير جدا من الانترفنشنال بروسيدورز مش بتحصل بقسطرة واحدة، بنضطر ان احنا نغير قساطر في الامام. فاذا احنا لو دخلنا على الواير من غير ما يكون عندنا حاجة تضمن وجودنا فيه بشكل مستمر، هيبقى بناخد الريسك ان احنا ممكن نلوز اكسس في اي وقت. فلو احنا سألنا اي واحد تتمنى ايه في اللحظة دي، هيقول لك انا اتمنى ان يكون فيه زي بوابة او جيت اقدر احطه هنا، بحيث ان البوابة دي او الجيت ده تسمح لي بان انا ادخل اللي انا عايزه، وفي نفس الوقت تمنع خروج الدم للناحية التانية. تمام؟ وهو ده بالظبط الفكرة اللي احنا بنطبقها لما بنجيب الشيس بتاعنا. تمام؟ الشيس ده يا شباب عبارة عن ايه؟ انا اهو معايا الشيس هفتحه قدامكم عشان نشوف الكومبوننتس بتاعته من الاول. اهو شيس. الشيس ده هو عبارة عن أنبوبة، بس هي مش أنبوبة بسيطة زي الأنبوبة اللي كانت في المايكرو بانكشر الست اللي فاتت. هي فيها شوية موديفيكيشن هنتكلم عنه، ودايليتور. تمام؟ وسايد ارم. خلاص؟ اللي بيحصل ان هي بتيجي كده. طبعا اول حاجة بنعملها في اي تول بنفتحها من على الترابيزة ان احنا بنفلاش دايما بسيلين عشان لو في اي ريزيديو من التصنيع او اي حاجة تروح قبل ما ندخله في العيان. وبعد كده بتدخل الدايليتور جوه الشيس، وبعد كده
يبقى الشيس كده ريدي. غالبا الفني اللي معاك هيديك الشيس كده، لكن انا هرجع خطوه لورا واشوف الكومبوننتس بتاعته. نبتدي بالدايليتور. الدايليتور ده يا شباب مهمته حاجتين. الحاجه الاولانيه ان هو من اسمه دايليتور يعني هيدايليت ذا تراك. دايما ده هيبقى طالع قدام التيوب الاساسيه او الشيس الاساسي، عشان قبل ما الشيس ده يوصل يكون الدايليتور ده عمل دايليشن للتراك فالشيس يخص بسهوله. طيب حاجه تانية كمان ان الدايليتور ده از ستيف. كالعاده زي ما قلنا قبل كده في المايكرو بانكشر سيت، لو انا حاولت اخش بالشيس ده عن طريق الجلد من غير ما يكون في حاجه تعمل له ستيفننج، غالبا هيتني في الجروين قبل ما يخش. لكن لما بحط الدايليتور جوه فده بيديله اكسترا سترينث بحيث ان هو دلوقتي يقدر يخش من غير ما حصل له كينكينج. خلاص. الوظيفه الثانيه اللي الدايليتور ده بيعملها يا شباب ان لو بصيتوا هنا، اتمنى ان ده يكون واضح، الاند دي فيري بلانت. يعني احنا لو رسمنا الاند دي بتاعه الشيس بتبقى عامله كده بالظبط. تمام. فلما الاند دي تيجي تقابل سيرفيس زي السكين بتبقى فيه ريزيستنس قويه. الدايليتور اللي بيعمله انه بيخش ان ويخليها مور تيبرد. تمام. وبالتالي دخولها يبقى اسهل في السكين سيرفيس عن لو كانت بلانت اند. تمام. يبقى اذا الدايليتور بيعمل لنا وظيفتين. الوظيفه الاولانيه بيدايليت وبيسبورت الشيس. الحاجه الثانيه انه بيخلق نوع من التيبرنج في نهايه هذا الشيس. تمام. زي ما انتم شايفين كده this tapering في المنطقه دي. تمام. حاجه بس عايز اقولها لحضراتكم ولاحظتها كتير في الشغل، خاصه لما تكون بتشتغل مع فن جديد، وده هيحصل لان الفنيين زي الاطباء زي اي حد فيه learning curve. تمام. فهو اللي بيبقى مسؤول على انه يديلك الادوات دي. فلو هو ادالك الدايليتور ده في بعض الاحيان الناس مش بتبقى اخده بالها ان الدايليتور ده لازم يكليك هنا عشان يبقى ماسك. يعني انا لو حاولت ادخل كده حضرتك من غير ما بص اللي هيحصل ايه، هتلاقي الدايليتور بيطلع لبره. تمام. فتلاقي واحد بيحاول يدخل الشيس ده اوفر ذا واير وقاعد يستراجل وبيغير في الشيس ويغير في الواير، بينما في الحقيقه ان المشكله ان الدايليتور مش ثابت. ولذلك مهم جدا ان انا لما ادخله اسمع الكليك دي. اتمنى تكون سمعتوها، لو مش واضحه في التسجيل هي حاجه بتتحس برضه اهي. فانا لازم لما اجي ادخل الدايليتور ده جوه الشيس لازم اسمع التك دي. ده اللي بيخلي الدايليتور ثابت، وبالتالي لما اجي ادخله اول لما بيقابل مقاومه الجلد مش بيطلع لبره، بيخش لجوه. تمام. يبقى دي اول حاجه بالنسبه للدايليتور. طيب تعالى نتكلم بقى على الشيس نفسه. الشيس هو عباره عن كاثيتر، شورت كاثيتر او شيس زي ما احنا بنسميه، لكن الحقيقه الهب بتاعه المنطقه دي فيها موديفيكيشن مهم جدا، الا وهي ان في فالف هنا يا شباب. تمام. في فالف موجود جوه الحكايه دي. طيب الفالف ده فايدته ايه؟ فايدته ان هو ديزايند انه يسمح بدخول اي حاجه لكن ما يسمحش بخروج اي حاجه من جوه بسهوله. تمام. يعني البلاد مش هيخرج بره، لان لما هيجي يخرج هيلاقي فيه فالف هنا بيمنعه، لكن لما اجي ادخل الكاثيتر هتخش بسهوله جدا. تمام. فلو انا حاطط ده كده جوه البيشنت، تمام، هقدر ادخل الاساطر بتاعتي من غير مشكله، لكن لما اطلعه التيب دي صحيح هي موجوده جوه البلاد فيسل، البلاد هيمشي يمشي يمشي وهيوقف هنا، مش هيخرج لبره، وبالتالي هيقلل احتمالات البليدنج ديورنج ذا بروسيدور. في نفس الوقت الشيس ده بيفضل موجود طول الحاله، ما بيتشالش الا في اخر الحاله، وبالتالي الفتحه اللي عاملها في السكين هي فتحه ثابته وسيلد بالشيس نفسه، وبالتالي ما فيش هيماتوما بتحصل. خلاص. يبقى اذا ميزه قويه جدا ان انا اقدر ادخل كاثيتر، الدم بيطلع في الشيس لكن ما بيخرجش من الفالف. تمام. لكن في ميزه كمان قويه الا وهي السايد ارم، الجزء ده من الشيس ده. فايدته ايه يا شباب؟ فايدته ان انا ممكن اعمل فلاشنج للشيس ده بسيلين مثلا، زي ما احنا قلنا البلاد بيطلع في الشيس لكنه ما بيخرجش بره، عشان كده احنا بنبقى كونكتنج الشيس ده دايما بسيلين فلاش. تمام. بيبقى دايما في سلاين ماشي بينظف الشيس ده عشان البلاد ما يحصلوش كلوتنج هنا. نمرة 2 ان انا ممكن احقن من هنا اللي انا عايزه، يعني انا ممكن احقن كونتراست واصور بلاد فيسل من هنا. تمام. فهو اذا بقى بالنسبه لي كمان اداه ان انا ممكن اصور البلاد فيسل لو انا عايز.
تمام. الجزء ده من الشيس يا شباب في الاول لما بتكون بتشتغل بيبقى الى حد ما كونفيوزنج الاتجاهات، تمام. بيبقى عاده لو مش متهيألي مش هيكون واضح قوي في الكاميرا، بس بيبقى مكتوب اوف هنا اهو على السهم ده. معنى كده ان السهم ده لما يشاور على اتجاه فهو بيقفله مش بيفتحه. بما معنى كده ان انا لو حاطط ده في العيان كده وعامل كده الشيس ده مقفول. طيب لو انا حبيت اسحب اي حاجه من جوه هحرك ده كده وهيبقى في سرنج هنا وهسحب من الناحيه دي، فالاتجاه ده بقى مفتوح وده اللي بقى مقفول، تمام. طب انا عايز احقن صبغه مثلا في الشيس ده، ممكن اجي من هنا واحقن صبغه، تمام. او ممكن اعمل كده يبقى انا قفلت هذا الاتجاه واحقن من هنا لان الاتجاه ده مفتوح خلاص. فبالنسبه للشيس معظم الوقت القصه بتكون ان هذا السهم بيشاور على الاتجاه المقفول، تمام. يبقى انا كده قفلت هذا الاتجاه، كده قفلت هذا الاتجاه، كده قفلت هذا الاتجاه وفتحت الاتجاهين الباقيين، تمام. طيب يبقى اذا لو جينا نبص كده ونسمرايز الشيس ده هنتلاقي ان الشيس عمل لنا كل اللي احنا كنا محتاجينه وبنحلم بيه. ليه بقى؟ لان هنا زي ما قلنا بقى فيه فالف فخلاص منع البليدنج، وفي نفس الوقت الشيس ده هيستمر في الحالة لغاية اخرتها، فمفيش اي ريسك اوف لوزنج اكسس. حتى لو انا فقدت الواير I still have this sheath all the time to maintain the access جوه البلاد فيسل، تمام. طيب في يا شباب حاجة مهمة محتاجين نعرفها، ان في شركات كتير بتعمل الاجهزة دي خلاص. فانت على حسب البراكتس اللي انت موجود فيه هتتلاقي الشيس بتاعك من شركة معينة، تمام. مفيش حاجة أحسن من حاجة لأن الأفكار كلها بسيطة زي ما حضراتكم شايفين، ولكن مهم إنك تكون متعود على شكل الشيس بتاعك. يعني في ناس مثلا في شركات معينة بتخلي الشيس مثلا مور تيبرد، هنا التيبر ده بيبقى أسهل، تمام، فده ممكن يخش أسهل. في شركات ممكن الديزاين أو الشكل يكون مختلف لكن الكونسبت واضح، تمام، وهو واحد في كل الشيس خلاص. يهمني إنك تعرف في النقطة دي إن يا جماعة الشيسز دي بتيجي in different sizes و different length، اوكي، يعني ليها احجام مختلفة وليها اطوال مختلفة، تمام. طيب ايه هي الاحجام اللي بنتكلم فيها؟ الجميل في الشيس يا جماعة ان هو بيابلاي نفس الرول بتاع الكاثيتر. احنا بنستخدم الفرنش ستيل لقياس الشيس. الفرق بس ما بين الفرنش في الشيس والفرنش في الكاثيتر ان الشيس بيبقى measured according to the inner diameter، تمام، الدايمتر الداخلي للشيس. لكن القسطرة على الجانب الآخر لما نقول 5 فرنش كاثيتر فده عبارة عن الأوتر دايمتر بتاع الكاثيتر. النقطة دي بتتسأل كتير في الامتحانات يا شباب، وهي مهمة كمان في البراكتس. لو فكرت فيها هتتلاقي الفكرة دي كانت ممتازة جدا عشان احنا ما نتلخبطش. ليه؟ لأن أنا لما باجي أقول أنا عايز مثلا 5 فرنش شيس، ببقى عارف ان هذا ال5 فرنش شيس هيقبل 5 فرنش كاثيتر، تمام، لان الشيس از نيمد على الانر دايمتر بتاعه. خلينا نعكسها، انا داخل مثلا في حاله وعارف ان انا هحتاج مثلا 6 فرنش كاثيتر، تمام، 6 فرنش كاثيتر، تمام. طيب لو انا محتاج 6 فرنش كاثيتر فانا بقول للفني بتاعي من الاول انا هستخدم 6 فرنش كاثيتر وعايز 6 فرنش شيس، تمام. لو انا هستخدم 6 فرنش كاثيتر ما ينفعش استخدم 5 فرنش شيس لان هيكون اصغر، مش هيسمح بدخول القسطره دي. ممكن استخدم اكبر، ممكن استخدم 7 فرنش. 7 فرنش ده معناه ان هيكون اوسع، فممكن يدخل القسطره دي ويدخل واحده مقاس اكبر منها، تمام. يبقى عشان ما تتلخبطش في الحته دي يا شباب افتكر التسلسل الطبيعي للاحداث، ان الشيس هو اللي بتخش جوه القسطره خلاص. يبقى الشيس هيبقى named after the inner diameter والقسطره is after the outer diameter، تمام. طيب ده مثلا اللي عندنا ده عباره عن 5 فرنش شيس خلاص اهو، 5 فرنش شيس. في احجام تانية واشكال تانية. احنا ممكن في الاحجام مثلا بنوصل من اول 4 فرنش شيس، ده بيستخدم كتير في البيدياتريك انترفنشنز، وبنقعد نعلى بنوصل ممكن لغايه 24 فرنش شيس اللي بيستخدم مثلا لما بنكون بنعمل بالمونري ثرومبكتومي، تمام. فالاحجام دي مهمه لان هي بتناسب الانترفنشنز اللي احنا عايزينها
خلاص. ففي البيدياتريكس مثلا انت محتاج حاجه صغيره قوي لان شرايين الاطفال دي بتكون صغيره، فبتستخدم الفور فرنش شيز. لو انت بتعمل بالمونري ثرومبكتومي انت عايز وايد بور، يعني فتحه كبيره للقسطره بحيث ان انت تقدر تسحب الكلوت دي. تمام. طيب نعرف منين حجم الشيس؟ والله حجم الشيس ممكن يكون في بعض الشركات بتكتبه على التيب بتاعه، على الهاب هنا، خلاص. وفي شركات كتير بتكتبه طبعا ديفنتلي لازم يكون مكتوب على الليبل بتاع الشيس. ولكن الطريقه الاسهل هي الالوان يا جماعه، ان هذه الشيسز كلها بقى فيها انترناشونال كود. تمام. فاللي احنا عارفينه مثلا ان دايما الفايف فرنش شيس بيبقى لونه جراي، خلاص. مثلا الفور فرنش بيبقى ريد. تمام. انا بحاول اتذكر مع حضراتكم الحاجات الاساسيه. 6 فرنش مثلا بيكون لونه جرين. تمام. وهكذا. الحاجات دي يا جماعه انترناشونال، دي انترناشونال كولر كودز. فايدتها ايه؟ فايدتها انك تعمل ايزي ايدنتيفيكيشن للشيس من مجرد انك تشوفه على الترابيزه. تمام. فلو انت بتقول للفني بتاعك مثلا اديني ال6 فرنش شيس وقام مديك ده، هتعرف على طول لا ال6 فرنش كان المفروض يبقى جرين، فده غالبا مش الشيس المظبوط. تمام. طبعا ممكن تبص هنا وتشوف ايه الرقم اللي مكتوب، ولكن بشكل عام وجود الالوان بيساعد كتير في الايدنتيفيكيشن اوف ذا شيس. طيب مش بس كده يا شباب، اللينث كمان، الطول بتاع الشيس ده بيختلف. تمام. فده مثلا 11 فرنش شيس، ده في عندنا 10 فرنش و11 فرنش وبنقعد نعلى. ده مناسب جدا جدا للفاسكولار اكسس. خلاص. يعني لو انا مثلا بجيب اكسس في الفيمورال ارتري كده اهو، وعندي بقى الاورطه بعد كده، فهذا الشيس بيخش وبيقف هنا، فبيبقى very good length بالنسبه للابليكيشن ده. تمام. لكن في شيسز اطول من كده يا شباب، في حاجات بتوصل لغايه مثلا 23 وساعات 25 واطول من كده كمان شيسز. خلاص. طيب فايدتها ايه؟ فايدتها ان كل ما زاد الطول بتاع الشيس كل ما زادت نقطه التحكم بتاعتي. عايز اشرح بقى النقطه دي لانها مهمه جدا جدا بالنسبه للانترفنشن، وهوريكم ازاي الابليكيشن بتاعها في الريل براكتس. تمام. طيب في حاجه يا شباب مشهوره جدا اسمها التوركبيليتي. خلاص. يعني ايه توركبيليتي؟ يعني انا لو جبت اي قسطره ليكن مثلا حاجه زي كده اهو، واللي بيحصل ان القسطره دي بتبقى موجوده جوه العيان. تمام. انا كل اللي بيبقى خارج لي من القسطره هو طرفها فقط. تمام. طيب انا دلوقتي عايز احرك التيب دي، عايز اجيبها يمين او شمال. للاسف التيب دي موجوده جوه البريد، فانا ما اعرفش احرك التيب. كل اللي بعمله ان انا بحرك طرف القسطره اللي موجود عندي هنا. تمام. وبالتالي لو انا حركت نص درجه عند الطرف دي وتحرك التيب نص درجه في نفس الاتجاه، فده معناه ان this is perfect torqueability، ان the amount of movement اللي انا عملتها عند الهب اتنقلت بنسبه 100% عند التيب. خلاص. وبالتالي لو انا عايز اجيب شريان مثلا طالع من ناحيه اليمين، احرك بس ناحيه اليمين تلاقي التيب راحت ناحيه اليمين، ناحيه الشمال تروح ناحيه الشمال. الفكره تبدو ان هي بسيطه، لكن في الحقيقه هي مش بالبساطه دي، لان دايما في بالانس في تصنيع الاساطر يا شباب ما بين التوركبيليتي وما بين السوفتنس. تمام. كل ما القسطره بتبقى سوفت كل ما التوركبيليتي بتاعتها بتقل، كل ما القسطره بتبقى ستيف شويه او ناشفه كل ما التوركبيليتي بتزيد. وعشان كده الشركات بتختلف في استخدام المواد المختلفه عشان الاحساس ده. وعشان كده هتلاقي انت تخش مثلا مع حد بيشتغل انترفنشنال راديولوجي هيقول لك انا بفضل القسطره الفلانيه، هيقول لك ان هي احسن في ايدي عن الاساطر التانية. هي كلها بريفرنسز. تمام. لكن في قاعده مهمه جدا لازم نعرفها. ايه هي بقى؟ ان كل ما المسار بيبقى مستقيم كل ما التوركبيليتي بتبقى احسن. يعني مثلا ده شريان اهو، ده للسين، ده الاورطه، في شاب غالبا مثلا 30 سنه. خلاص. لو انا دخلت القسطره هنا فالقسطره ماشيه في مسار مستقيم تماما لغايه لما بتوصل. خلاص. يبقى اذا هذا الشيس هيكون مناسب جدا. احطه كده، القسطره هتطلع هتروح، احرك القسطره من هنا، كل الحركه بتاعتي تتنقل هنا بسهوله. لكن خلينا نشوف كده لو في موقف تاني ايه اللي هيحصل.
خلينا نشوف كده يا شباب، لو احنا بقى بنتكلم في حد كبير 80 سنة و90 سنة، هنتلاقي ان الدنيا ما عادتش ستريت زي ما رسمناها في الشاب اللي 30 سنة. هنتلاقي مثلا ان الإلياك ارترس بقت فيري تورشوس من الأثيروسكليروسس، والأورطة كمان ممكن يكون فيه شوية تورشوستي. تمام، فالشرايين بتبقى عاملة كده. تمام، فدلوقتي انا لما ادخل القسطرة بتاعتي، بدل ما كان مسارها مستقيم في الرسمة اللي فاتت، القسطرة دي هتبتدي تعمل كيرفز كده خلاص. وبالتالي لو انا عايز ده البرانش اللي انا عايزه، حاجه احرك هنا عند التب بتاعه الكاثيتر، الحركه مش هتتنقل بنسبه 100% للتب بتاع الكاثيتر، لان الكيرفز دي بتقلل التوركابيليتي بتاعه القسطره. تمام، وبالتالي هتبقى مشكله، لان انت هتقعد تحاول القسطره هتحس وهتشوفها تحت الفلورو ان هي مش بتطوعك، او محتاج تعمل 4 لفات هنا عشان تحصل لفة واحدة هنا. خلاص، بيكون الحل في الحاجات دي يا شباب، بيكون الحل في الحاجات دي ساعات انك تستخدم لونج شيس. خلينا نقول مثلا ان احنا داخلين من على الناحية دي، وده الشيس العادي اللي استخدمناه في هذه الحالة. تمام، خلينا نقول بقى ان احنا جبنا لونج شيس، وهذا اللونج شيس داخل من هنا. بص، اللونج شيس بيبقى قوي، فبيقدر ان هو يخلق لك مسار مستقيم. فدلوقتي لما تدخل القسطرة بتاعتك من خلال هذا الشيس، انت خليتها تتجنب تماما كل التورشواستز اللي في المنطقة دي، وبالتالي استعدت كتير من التوركابيليتي بتاعة القسطرة. فده استخدام واحد من استخدامات اللونج شيس. تمام، وده مهم، لان انت ساعات بتخش تشوف ناس شغالة بهذا الشيس في ارتريس زي ده، وقاعد حوالي ساعة أو ساعة وربع يغير في كاثيترز ويجيب أنواع مختلفة من الكاثيترز وبتاع. المشكلة مش في الكاثيترز، المشكلة إن نقطة التحكم بعيدة جدا في الحالة دي، وفي عوامل أخرى بتقلل التوركابيليتي. لما أنا استخدمت اللونج شيز ده، أنا نقلت نقطة التحكم قريب جدا من النقطة اللي أنا عايزها، وفي نفس الوقت هذا الشيس الستريت قلل إلى حد كبير التأثير بتاع المنحنيات والإريجولاريتي اللي موجود هنا، فاستعدت كتير من التوركابيليتي هنا. مش هتبقى 100% زي الشاب، ولكن هتساعدك كتير. ولذلك مهم جدا يا شباب قبل ما نخش في أي حالة إن احنا نبص على السي تي بتاع العيان. لو العيان عنده أثيروسكليروتيك ديزيز كتير وتورشواستي، يبقى احنا غالبا لازم نكون جاهزين باللونج شيس، عشان ده هيسهل الوقت وهيسهل العملية بشكل كبير. فده يا شباب واحد من اللونج شيس اهو، وانا متأكد دلوقتي ان حضراتكم هتستعيدوا اللي انا قلته. ده لونه اخضر هنا، فطالما اخضر فده 6 فرنش، ولكن لو عايز تتأكد مكتوب هنا، انا مش متأكد اذا كان هيبقى واضح في الكاميرا ولا لا، فهو مكتوب 6 فرنش هنا. نفس التركيبة بالظبط، عبارة عن انال دايليتور اهو والسايد ار. تمام، بس فهو ده اللي بيخش كده، وفي الحالة دي هيبقى واقف كده. تمام، وبالتالي كل اللي هعمله بعد ما ادخله كده ان انا هشيل الانر دايليتور ده، وابتدي ادخل القسطرة بتاعتي من جوه، وبالتالي زي ما اتفقنا هيساعدني كتير. خدوا بالكم ان في بعض الشيس، ودي انا بحبها جدا، بيبقى ليها حاجه راديو اوبيك باند هنا. أنا يعني اتمنى يكون واضح في الكاميرا. راديو اوبيك باند ده تحت الاشعه بيبان، يعني لو انت بتدخل الحاجات دي تحت الاشعه فهي بتبقى فينت راديو اوبيك خلاص، لكن التب ده بيكون واضح قوي، بيبقى واضح ان في نقطه هنا لونها اسود على الفلورو، فتبقى عارف فين التب بتاعك. تمام، عشان الشيء بالشيء يذكر، بعض الانترفنشنز الاخرى غير الفاسكولار ممكن تحتاج فيها شيز زي ده. زي ايه مثلا؟ زي الليفر انترفنشنز. خلاص، خلينا نقول ان ده الليفر اهو. تمام، وفي عندي البيلياري سيستم، وفي عندك هنا تيومر او ستركشر موجود في اخر البايل داكت. تمام، فانت لما بتخش بيركتينيوس كده، عايز تدخل الادوات بتاعتك وعايز تشتغل هنا. تمام، لو انت استخدمت هذا الشيس الصغير هنا، نقطة التحكم عندك هي دي، وبالتالي لما هتدخل ادواتك وتوصل لغاية هنا مش هيبقى عندك تحكم كافي. خلاص يا شباب، فهتلاقي الادوات بتاعتك يا اما مش بتروح زي ما قلنا، التوركابيليتي مش كويسة، او مش قادر تخش تعدي الاستراكشر ده. في الحالات دي نستخدم الشيس الاطول. تمام، ده 25 فرنش شيس، 25 سنتيمتر شيس يا شباب. الشيس ده بيبقى عامل كده بالظبط. تمام،
ولما يبقى عامل كده شوف حضرتك ايه اللي حصل، ان دلوقتي بقت نقطة التحكم بتاعتك قريبة جدا من منطقة الشغل بتاعك، وده حاجة مهمة جدا في الاي ار. كل ما تقدر تقرب من المنطقة اللي انت هتشتغل فيها كل ما بيزيد تحكمك على ادواتك وعلى آلاتك.